ارجو كان، ارجو كان، اسمع الخو، هيا راه تدي، واش راك دير لي هنا؟ معك صحفي من شروق تيفي. ما كان لا شروق تيفي لا غروب تيفي. يا جماعة فرقوني السوق تاعكم، والله خرج لي خالي غير يدير لك هنا مشاكل، هذه نتاعو، واحد ما يدورني هنا. كي يجي خالك نقولوا له نديروا حوار مع المواطنين، هذا ما كان. يا برا كي دير لي حوار مع المواطنين واش تقول عليه؟ نقولوا حنا رانا نسمعوا في كلمة تاع المواطن، كيفاش راه عايش في الحياة اليومية تاعو، كيفاش. اسمع، عندكم نقولوا واش نحبوا. قال واش تحب، هاي الكاميرا قدامك وقول واش تحب. إيه انا نقول لكم معناها ما ديرونيش coupé يا. لا ما نديروكش coupé. هذا اللي يقولوا له الخضر ما تجيناش من الواح، هاي دير لي مشاكل هنا وعندي شهود، هاوك هذا يسكن معايا مسكين سيبي. راه برك دوك نقول لك جاتنا l'occasion نقولوا كاع واش عندنا في القلوب نعبروا. فهمني تحس باصينا والله الدنيا. رجل كان هذا خالد يدير لنا مشاكل في رمضان، يدير لنا زعما يدير لنا couper تيسيتي، couper الماء، couper تاع الغاز، couper لي كلش. ومعنا حنا دوك نديرو كيما نقولوا حنا المواطنين، نقولوا المعنيين بالامر يشوفوا لنا هذا وهذا الخطر هذا. انا كنت نقول له خالي دوك ما كاينش الخضر، الخضر direct، على خاطر الدار هذه جدي الله يرحمه هو اللي بناها، وانا راني هنا عطاني بنتو، انا قبلت على خاطر باش ندخل في la famille نعرف ال secret تاع خاطر دالو دارو جدي ناس ملاح مسكين. alors هذا اللي يقولوا له الخضر ماشي ناس ملاح، هو الزبير هذا كيما نقولوا حنا وياه دايرين خوا، زوجي مع خواها ولي كيقول لك واش كاين هضرني. انا مالا كي جات المناسبة دوك نهضر كلش ونقول كلش، خاطرك شو هو راه داير روحو هو اللي راه كلش، هو ما هو والو، وراه zéro وما كان والو. عنده الحق، عنده الحق. خاطرش حنا الاولين، حنا والسعيد احمد ربي ماكش في الهند، كون في الهند كنت حنا اللي تكسينا ودير لنا الصداق ودير لنا المهر وتخدم علينا 20 سنة يا عجبه خدمة عنده. انا 20 سنة ندخل الصباح vérification، نحي لي 2 ملايين يخلي لي 20,000، راجل ندور ب 20,000، باش تروح للسوق يقولوا روح جيب القفه، عيب عليك راك كبير. بس احنا دوك نقولوا كلش ونقولوا الصح. يا خويا اعطيني حقي وحق ولادي، مانيش نطلب عندك، اعطيني étage واعطيني حق جداهم الله يرحمها ثاني، نلمهم نكمدهم ونروحوا نخطيك وخطينا. انا ثاني كيما هو عطاني حق الولاد نتاعي، مازال ما عندي ولاد وما انا سبق لي l'avance كيما نقولوا حنا، درنا les allocations قبل ما تجونا. يا الخو عقد تجوزني هذا. جوز اليوم العشية ان شاء الله. اليوم العشية باش نعيط للبلاد نقول لهم استناو كاع ديروني ان شاء الله راح يشوفوك كاع ان شاء الله. اسمع انا نسقسيك الله يرحم والديك، انت تخدم معاهم تروح العشية؟ نعم. دير لنا بلاصة كاش ما نلعبوا في فيلم ولا في كاش. إيه ان شاء الله. هات الله يرحم، عندك التليفون؟ انا تعرف انا نعرف ندي تاع الكاراتيه، عندي 4 سنين وانا يا اخي نعيطوا لك ان شاء الله، عيطوا لي ان شاء الله. براي هذا ديروا فيه كاش فيلم تاع الحرب، يعني غير يخلص ال générique يورونا دميت باش ما يزيدش كاع يبان. دائما خلي هيا ما تهلا. ان شاء الله تهلا في روحتك. والله يا خويا غير ما قدرناش، الشيخ هذا ولا غير واعر، ما خلاناش لا نخدموا لا النهار كامل، نوضوا تخدموا ما كاش القراية. كيما انا كنت خارج طبيب، حبوك ما طبيب، روح نقرا ليه في الخارج، لا غالب قعدت ما قريتش. ها خويا زيد يكمل معاك، كمل معاك. انا حبيت نقول حاجة مهمة للشعب هكذا باش يشوفها. انا حبيت نقول لكم باللي تهضروا على الحرية، حنا ما عندناش حرية، حنا ما ناش عايشين في حرية في الدار هذه، حنا رانا في قفص، تعرفوا قفص، قفص بابا راه ولا لنا يا كل شيء بالوقت، ولا الماكلة لازم تكون هنا وفوق راسنا، ولا في شمرتنا يكون فوق راسنا. حنا انا هبلت، انا نقول لكم حاجة، انا بابا ضربني psychologiquement، انا مانيش نحس، لانه انا نوض بكري، انا نحب نخدم، نحب نقرا، mais هو انا كنت حاب نولي pilote، والله كنت حاب نولي pilote، هو ما خلانيش لانه راه واعر، ما خلاناش نتنفسوا، كرازانا. انا تهنيت، شوف جيفنا. زيد قول واش نقول لك، ميزيريه كبيرة. انا عندي الشجاعة نهدر خويا، ما تزعفش ما تزعفش ما تبكيش، راني هنا نروح للهي ونولي طبيب. بصح الشيخ نخرج noir et blanc، ندخل لهاد العمارة noir et blanc، راني حاير واش ندير. بهدلنا مع الجيران، بهدلنا، يشوفوا فينا دراري صغار ديما عقابنا، تميز انا نبات برا، انا يخليني نبات برا. عييت، انا عييت، وحنا قررنا وقررنا وقررنا ناخذ الموضوع بكل جهد، بكل كما يقول بكل احترافية، قولها هكذايا. بصح معليش نقولوا لك يا بابا في ال retour نجي انا نولي طبيب ونداويو الناس، بصح هو ما حابش، نوض تخدم روح تخدم، خلاص قري ما قريناش قعدنا. ونحيوا الجمهور ونقول لكم كونوا معنا ووقفوا معنا، ما تخلوناش وحدنا. هيا. مع السلامة. باي باي، على خير. الخير عليكم. كاين معك صحفي من قناة شروق تيفي. نعم، مساء الخير. مساء الخير، معك نسرين بنت الحاج الاخضر. حنان بنت الحاج الاخضر. قدامك قناة الشروق، هذه بكل حريه. نقول لك صح، بابا تاع مشاكل، بابا كرهنا منه. لا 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 يا خويا، والله غير بابا ناس ملاح، نيتو عباك tellement نيه مسكين، نيه حتى ولا نيه، نيتو. نقول لك حاجه، اسمحي لي، لو كان ماشي بابا علاش راهو شاد فيهم؟ علاه راهو شاد فيه هاد الهم اللي راهو عندك انتيا؟ انا مانيش عارفه، انا 100 واحد ماشي والو، واش راهو داير فيا؟ انا 100 واحد متمنيني، بصح انتيا بابا لو كان ماشي بابا ما يشدش فيهم ما راناش هكذا. بركات بركات يا الحاج الاخضر، بركات يا بابا. سيدي قولي له انتيا. بزاف يا خويا، كرهنا، y en a marre. شوف، الى باه يردنا لدارنا، دار بابا معززين مكرمين، اللهم بارك، بصح المعيشة هذه تاع الميزيريه والذل، y en a marre. نوضوا. هضروا هضروا هضروا. مظاهرات، نوضوا، بركات، ما تستعملوش الذل. هضروا، قولوا له. خلاص، لازم نخرجوا نقولوا بركات. معكم دائما كمال من شروق تيفي، استجواب مع احد المواطنين عمارة الحاج الاخضر. شفتو؟ واش؟ شا التلفزيون، ما يهضروا عليك. ها؟ ما يهضروا عليك في التلفزيون. شكون يهضر عليا؟ خالي وبابا، شحال شو. سعيد. وهذا الخطر هذا انا كنت نقول له خالي دوك ما كاينش الخضر direct. راه يقطع فيا. على خاطر الدار هذه جدي الله يرحمه هو اللي بناه، وانا راني هنا عطاني بنتو، انا قبلت على خاطر باش ندخل في la famille نعرف ال secret تاع خاطر دالو دارو. يلا جدو، قال لك جدو اللي بنا. روح شوف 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 شوف، هو بيك ثاني هضر، وبيك ثاني هضر، وبيك ثاني. خاطرك هو راه داير روحو هو اللي راه كلش، هو ما هو والو، وراه zéro وما كان والو. معليش السي عمر، حيد السي عمر. الله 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 الله. نقول لك صح، بابا تاع مشاكل، بابا كرهنا منه. كرهنا، y en a marre. شوف، الى باه يردنا لدارنا. وهذا وماك ودنيا ولادي ولطفي. بصح المعيشة هذه تاع الميزيريه والذل، y en a marre. انا بابا ضربني psychologiquement، انا مانيش نحس، انا كنت حاب نولي pilote. الشيخ هذا ولا غير واعر، ما خلاناش لا نخدموا لا النهار كامل، نوضوا تخدموا، ما كاش القراية، كيما انا كنت خارج طبيب. وسفيان ويا حسرة كاع هذو. كمال من شروق تيفي، استجواب مع احد المواطنين عمارة الحاج الاخضر. شوف، نوض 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 نوض. وين جيت؟ اسمع، تعرف دير؟ روح كيفاش تسجل لي هادو دوك بالراس، كيفاش دير لي فكرة. شو جدو، انا عندي صاحبي يدير لي DVD هادو، قول لي دير لي هادي كاع الهضرة هادي اللي دير له هادو كل في سيدي. صحيت. ونجيبهم لك. ودوك استنى، انا ثاني عندي صاحبي دوك نعيط له، عندي صاحبي انا ثاني يدير الاعلام، ونقول له يبعث لي القناة تاعو. ندير لهم العكس تاعهم. فهمت. باش هكذا نبرد لهم قلوبهم، هما يهضروا في قناة وانا نهضر في قناة. روح روح وليدي، روح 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 روح، اجري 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 اجري. معليش يا عمر، معليش عمر السعيد وليت انا مش مليح، ولادي يهضروا فيا كل، ولادي بناتي، معليش. الو ربح، هايوا هي علاوه، صح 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 ربح. اسمع، دبر راسك، بعث لي للعماره التلفزيون، بعثوا لي درك، قول لهم يجيو لعندي، راهي عندي هضره ثانية، راهم نسابي يهضروا فيا، انا ثاني نهضر. يعطيك الصحة يا اخي، انا صاحبك، صحيت، هي روح روح، صح صح، ميرسي. صباح الخير الحاج الاخضر. صباح النور، واش راك وليدي؟ لاباس الحمد لله. عيطت لنا تاع الانشغالات تاعك وماذا بينا نعرفوا واش كاين، وجينا حضرنا اليوم باش نسمعوك. عيطت لكم على الانشغالات تاوعي باه نقول لك باللي العمارة تاعي فيها الاعداء، يعني نسابي ولاو اعداء، راحوا هضروا فيا في التلفزيون، هضروا فيا في واحد القناة واحدة اخرى، هضروا فيا في قناة الشروق، وانا جبتكم انتم باش نهضر فيهم ونوري لهم باللي نهضر انا ثاني ونقول الصح. عمر هذاك ابن عمي يحسب في روحه حاجة كبيرة، رجع يقول لهم باللي انا راني خدام وهو عمره خدم، ويقطع فيا ويقول لهم باللي هو مزير علينا. يا صاحبي راقد ويموت، ما نعيطش عليها، ما نقولوش شنو تخدم. حقك. حقك كيفاش ياكل فيها برد تريشتي انا نسلكها انا كلش، ومن بعد ولا يقول لهم انا راني سي عمر سي محمد، ولا يقول لهم انا يا راني هنا مزية، ما لا سي عمر قشي يردهولي، فهمت؟ نحي القش تاعي، ال carrelage تاعي، كلش، ولادي تاكل كل يوم يا صاحبي. خطرات هذا نسيبي الدخان خطرات وهو يجي يشري فيه، ما لا هكذا نقول لك مباشرة في القناة، نوريك بلي انت عمر والو. هم يسمعوا فيكم. والسعيد السي محمد يحكي عليه انت السعيد، يقول لهم باللي زعما جدو، انت عندك جدك السعيد يبني العمارة تاعك. ها جيت انت بنيت، جيتك انا زوجتك وقمت بيك والدنيا عطيتك الطفلة ونعاون فيك، وغير المشاكل غير المشاكل. وولادي هكذا وتمونجي سي سفيان وسي لطفي ولاو ضدي، قال لك بوينا مزيرنا. يا جماعة يرحم والديكم اخي، عندكم ولادكم يا دوك انت تعيط على ولادك تقول لهم نوضوا بكري باه تخدموا، تقول لهم روحوا صلوا، ما تسكروش، ما ديروش المشاكل، ما تهوشوليش مع الناس. هما قال لك بوينا يزيرنا ويسكر علينا في الباب. باه يلا يسكر علينا في الباب، سكر علينا في الباب، كش سكر عليك الباب؟ انا كون فتحت الباب راهم كلاوها، والله اللي كون كلاو الدنيا. واللي غاضتني من هذوك البنات تاوعي، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، يتبعوا في زاهم وقطعوا، قال لك لا لا la faute تاع بابا. انت نسرين وحنان la faute تاع باباك، هنا كون خليتو كلاك راجلك خير، خطراي يكسرك خطراي. ما انا نقول لك باللي هذو نسابي والو، فهمت؟ وانا هو كلش، وهذو راهم غير يهضروا، وقول لهم باللي استناو العشية الا لقاو ساكنين رواحهم في العمارة، راني مانيش الحاج الاخضر باش نقولها لك. بارك الله فيكم، كنتم مع الصحفي فؤاد، شكرا على الاصغاء، وان شاء الله في حلقة قادمة. سعيد ولا يتفرجوا العشية يتفرجوا رواحهم، سعيد وعمر والجماعة العشية تفرجوا رواحكم باش تعرفوا الحاج الاخضر واش حاب يقول. صحيح. شكرا. جدو. سيدي علي. هامي كان خدمتهم لك واني جبتهم لك. هادو تاعهم كيما كانوا يهضروا، هادي تاعك. راني خدمتهم لك كيما حبيت. الحاج الاخضر وهادوك هما. وهادوك هما. صحيت. هكذا باه ما يقولكش زعما ما هدرناش ولا كلش ب les preuves. دليل. ما عندهم وين يروحوا باش يعرفوا الحاج الاخضر باللي عنده شد هذو ملا هكذا، هادو تاعهم. هادو مدهم لامك وبيك. بابا ويما. voilà، وهذو ثاني لباباك ويماك. هادو شغل نعطي لهم وحده واش هضروا فيا، وحده واش هضرت فيهم انا بالقناة تاعي. فهمت؟ هما القناة تاعهم وانا القناة تاعي. حسبت لهم جدي ما يعرفش انا. روح سيدي علي. كمل وروح ليا نزيد نقول لك واش ندير. ما كان حتى مشكل. صحيت وليدي. انا رايح. شاطر صحيت. تهضروا فيا انايا ما نوريكم. وين رايح؟ شنو تحوس عليك انا؟ واش تحوس؟ هاك سيدي بعثوك جدي هذا. واش يحل vidéothèque لا يبعث لي السيدي انا. شوف شوف. التصويره تاعي. ايه انتوما كنتوا تقطعوا فيه الصباح تمشروا فيه جدي. كيف يعني راح دار لنا سيدي دار الهضرة هنا وتا هذا la réponse ديالو، la réponse تاع جدي. هذا كنتوا تقطعوا فيه وهذا la réponse تاعو. تسمى دوك قلبها لنا حرب médiatique، بصح علاه غير انا اللي هضرت هم كل هضروا. انا قال لي بات انا بات لكم نجيب لكم. والله ندير له فيلم خلعه ماهيش راح تفرى بيناتنا. تعرفوا غير تهضروا. وراه نشوف انا تاني. يما جابك ربي. واش كاين ثاني؟ حنايا هادو. انتوما كيما كنتوا تمشروا فيه الصباح تقطعوا فيه جدي انايا، وهذا la réponse ديالو، هذا تقطعوا فيه وهذا la réponse تاعو. تسمى ما كنتش معنا انت. جيب لي غير les mauvaises nouvelles، جيب لي غير les mauvaises nouvelles. الخوف. ما كانش عندك المفتاح تاع الباب هذا ما بغاش يحل لي. ولي شوف. هيا حلي لي، انت تعرفيني خير مني، حلي لي. ماشي هذا. اييه ماشي الدري داخل، ارجوك انا نسيت على الفوق هذا. ماشي هو. ما نسيتش نفتح، بصح porte-clés هذا هو. نسيت نفتح يعني عندي الفيلات. كاش وحده في الدار، يكون بابا في الدار. ما عندكش واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. راك خارج؟ لا مانيش خارج، انا هنا داري، يعني في داري. شكون mais ça va pas، انا غا مكان الدار تاعنا. البارح كان دارك، اليوم مانيش دارك. انت شكون؟ انا كراني الحاج الاخضر. اسمع يا سي قزل. واش؟ سقمني روحك، راك في الدار تاع السيد. عندكم الهضرة طلع عند الحاج. صاي؟ اسمع انت عنده الهضرة تاع واحد وهراني. يشبه لهم. تدير واحد وهراني انت. من وهران جيت تسكني في الدار تاع السيد. ايا الحاج الاخضر. يبقى نقول لك حاجة، دوك تقول عن الخانة يجي يدير لك عفط. ياك صح صح. لو كان ما جيت شوية كان يلا ضربك. اذا ديرونجاوك دابا مالا. دابا هضر معاه. قلنا دوبرمان وكان ماشي خوف تاع ربي نضربك تموتني كاع. اسمع بابا عطالو الدار. هدر معاك. تقولي لي انا الاب نتاعك هذاك نطلع ندير لك رش فيه، ارضي لك قفة باني. خليه انت ما ترفدش، انا اللي نرفد. الله ندير خليه. بوي يا بوي. جينا داخلين للدار صبنا واحد الراجل حلنا الباب قالنا بلي دارو. انا نقول لك دوك داكش ما عندك discutation معايا ديرني direct، ومعنا تجيبني واحد داير قد بوزكار يديرنا كي الطونك يقاريني داخل داري بلا ما تقولني. وحشومه وقت مع المراوه، لو كان ماشي شدتني كنت ندير له coup de tête نديواسيه. يا عندكم الزهر دخلتوا هنا لقيتوا المفتاح، كنت رايح نقاري لكم واحد هنايا يديواسيك واحد ال déwassage عمرك شفتوه في حياتك. يا شوف نقول لك حاجة، ما تمسخرش بيا، فمك مفاتحو تهضر قناة تاع التلفزيون الحاج ودارنا، انت جدك، انت جدك بنى العمارة هذه، عندك جدك انت، جدك يبني العمارة قبل تشارك في فمك، جدك يبني العمارة انت، ها انت رافدني انا يا السعيد. انا قلت لك جدي بنى عمارة. واش كنت تهضر من قبل في التلفزيون وتقول لهم انا تو عمر تكسلوا في رواحكم وحنا رانا والحاج هذا والو، ها تعرف تهضر هضره زايدة كون صح. اسمعني شوفني خاني ندير لك القدار، ديرني القدار، ماشي زعما كي شفت وليدك هنا قاعد تقول لي خلاص شادني ميدي. صافي دير لي القدر دوك نجيب قدره نديرها لك في راسك ساهل، ما تقدرش تقول لي القدر القدر، تهضر فيا كمل، هضرت كمل. انا نقولها لك كلام ماشي ملاوح. عندي الدليل، عندي الدليل. انت تهضر وريني ترى، وريني درك نوري لك. شفت انت دوك ندير لك الغشمر نتاعك، تعرف دق لك الراس تاعك. non ça fait partie من الرجولة. لا الرجولة ظهرها في صدرك هذه. وريني الرجول. انت كنت تحلي في فمك من قبيل. لا بوي لا. انا قاعد تقولي لهم بي بي بي. انا حليت له العين هذا، انا خمم عليك، خممت عليك راجلك، نقول راني حاملو على جالك. ما يستاهلوش يا بوي، ما يستاهلوش، قلت لك خليني. والله غير انت بصح انا بوي قلت لك حرية التعبير للمراة هذا ما كان. حرية البعير. اسمع اسمع التعبير، حرية البعير، تعرفي البعير؟ خرج لك علوره في دارك ان شاء الله. شد شد اتفرج اتفرج. قلت لي حلي العيون علاه كانوا مغلاوق. شوف كاين يعني كان مغلاوق. مغلاوق. بوي وشنو هذا؟ شوف شكون هذا. اعداء هذو انتوما واش حضرتوا فيا الصباح. يا بوي انا يا عدوتك، يا بوي عندي غير انت في الدنيا. هو ايه؟ ديري الشكاك انت، خلينا نديرو discutation على بالي، يعني تشوفني هذا لا؟ لا لا كمل. انا انت سعيد، انا شباب على هذا صوت وصوره. Non تراك دير لي ماشي محال يكون هذاك عمر يدير لي مشاكل. انت كل خضرة عمر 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 وانت سعيد سعيد. انا خطيني والله غير انت اللي درت المشاكل. ما تقوليش والله راك صايم ماشي من راني صايم وحالف، شفتك اسيدي بعيني انت اللي قلت له عمر ارواح ارواح، وهذه تاعي انا ثاني هاني رديت لكم. خلي ماشي نقول عليك كلام ماشي ملاوح، ماشي محال عمر يديق من الجهة تاعي يدير لي الدبرول. اسكت انت يا ضل تقطع في بابا. اسكت. هذه تاعي انا كي رجعت لكم تروحوا تفرجوها برا، وماذا بيك تدي مرتك وتروحوا الدار هذيك خلاص راني كريتها. ابوي وين نروح ابوي؟ ما هذه القفه ما تديهاش parce que دراهمي هذا. هيا نوض سعيد تكلوا على ربي. ما كان لا خليل لا والو. ما كان غالبا رمضان. صح هذاك تستعرف. ماشي استعرف، معنى قلت لهم انا خلي الناس ملاوح يكون عمر بدني راه الدورة خاطر بدا واحد جاب يقول لي عنده صاحبه عنده واحد la machine قادر انت هكا ديرك ب costume. نروح يقول لي فوتو هوب لا فوتوشوب ولا سي يديرني مسخر. روح دير l'autostop. بوي بوي ابوي عايشك يا بوي والله غير غلطنا. انا قولي لي بوي الله يعيشك، ما تقوليش بوي. روحي هذاك الصحفي كنت تهضري معاه روحي قولي له بوي. قبيل كنت تقولي حرية، يروح هو سيدي انا نخرجوا في حاجة مش مليحة. وين نروحوا؟ روحوا وين تروحوا؟ كنا ندبر القراية نتاعي خليها بس الفليش هذاك DVD نتاعك نشوفوا برك pour satisfaire la curiosité. ما تدخل للدار، اخرج اخرج روح، انا راكم تبانوا قدامي. اخرج بابا بابا تقول لك طلق لك وليدك. هاي روحي رفدي قشك، ما تقولي لي والو بنتي، روحي خرجي. ماشي يا ربي مزية الثبوت تبهداي لي صراكم. واش عيطنا؟ عيطت لك. جيت نجري سير affaire. واش ما تلوح علينا؟ نلوح عليك bien sûr باش نوريك برك هاك. وشنو هذه؟ شوف انت اللي تعرف ولا بسم الله، هذه التصويره ديالي سعيد خو عمر. شوف نسرين. وشنو هذا album photo؟ حنان نسرين واش دورتها افلام شيخ؟ روح قعدوا لي ما تقعدوش قدامي. روح هذا بابا هذا. ايه روح باباك، روح منك، روح بلاصتك، روح بعد نهضر. ما فهمت والو انا. دوك نفهمك. واش كاين؟ ما فهمت والو هذيك، ما فهمت والو. non هذه انا يا خويا la famille كاع وهذا انت. واش معناتها؟ معناتها فيلم هذا normalement. معناتها فيلم، انتوما درتوا الفيلم، انا ندير فيلم انا. درت فيلم ها انتوما. واش الصباح ماشي انتم جبتوا الصحفي تاع الشروق؟ هو اللي جابو شيخ. والله انت كيف كيف ماشي كيف كيف. جبتوا للدار عمر يقطع، سعيد يقطع، ولادي انتم تهضروا تقولوا بينا وماهوش قايم بينا وبابانا لو كان حنا لبابانا وحنا باغيين نخدموا. انا قلت لكم ما تخدموش نهار كامل نجري عقابكم ما خدموا، وليت انا اللي نضر، انا مسكر عليكم الباب، انا مفرمي، انا مزيره، انا حديده. ها انت قلت لهم انا كون ماهوش هو راه طالي حياتي رحت نقول لي pilote، انت تولي pilote انت. وانت قلت لهم انا طبيب، قلت لهم انا la naissance تاعي كان طبيب. انتم ما قريتوا والو، انت في الكلاسه جيت 36 والكلاسه تاعكم فيها 35. ها كي منين جيت؟ دائما بوك. وانت نسيت روحك نهار كامل نجي عقابك ونهرب فيكم او نقز دروج او راح دروج. بصح هو الشيخ واش قال لنا؟ هو قال ماشي تاع صح، شغل فيلم، احكي خيال، ماشي تاع صح هذه خيال. بصح انتم راكم قطعتوا فيا خيال ولا ماشي خيال؟ هو ما ضربكمش على يديكم، جا للدار قال انت وكل هضروا برا وانتم طلعتوه للدار، قلتوا له هاي دار الحاج الاخضر نتفرج فيها في التلفزيون، هاي دار الحاج الاخضر وبابانا مزيرنا وماهوش كل الابوات الاخرين وحنا عندنا طموحات وعندنا، وهو مزير علينا وغير كلمته اللي مالا واش حبيت كلمتك تفوت ولا واش؟ بصح شيخ انا ماشي قصدي كي جا باش يهضر حاجة ماشي مليحة. لا لا هو دار الكلمة وانتم واش قلتوا؟ درنا ال DVD كلش بالثبوت، روحوا تفرجوها. وانا هاني درت لكم الضد تاعكم ثما، هاني عييت انا ثانيك القناة تاعي وجبت هاني درت لكم انتم رديت لكم. نشوفوها درك، ما تشوفهاش هنا قدامي، روح تفرجها في الشمره وحدك، شوف روحك واش قلت لك. parce que اني قلت لك الاخبارات كل، قلت لكم بلي كي تفرج عندكم 20 minutes من وراء الفيلم، كي شفت هذيك الكاسه تاع Mission Impossible كي تشوف واش تقول لك المهمة تتحرك هذيك الاخرى parce que تبدا المهمة. ما نزيدش نشوفكم خلاص عندي في الدار من اليوم، ما تقولوا لي لا بابا ما تعرفوا العمارة، ما روح انت ال pilote، خي pilote تاعي تقدر ت rattraper، شوف طيارة وجري ولا غنية طيارة طيري بيا وديني البلاد الرومية، تعرف هذيك الغنية تاع بكري الطيارة الصفراء، ما تبكيش. وانت روح كاش السبيطارات الدور على روحك نوضوا، خاطش sinon نولي نجيب لكم كاسيطه واحدة اخرى هنايا. اب سلخ اولاده ولا قطع يديرها هو هذا وين انايا واش راك دير التلفزيون هذه؟ واش بصح انا كي نوضوا روحوا كملوها ليه، نوضوا مانيش حاب ندير المشاكل، خاطر كل مرة نضرب كل مرة امشي روح شو مواسي شوف. اعطيني عمر يرحم والديك يا عمر، ما تجديش تعيطي لي عمر على نص ساعة ولي عيطي لي المشوط. يا عمر بالك احرق روحك بابات وليدات يا عمر. هذاك وليد بابات وليدات. normalement انت نهار خطبتك قلت لي معاك المامات حتى المامات، انا اروحي معليش نصرف فيك. امشي امشي يا عمر. شوف صح اسمع لي يا عمر، والله يا عمر كيما تحب تمشي يا عمر نعل الشيطان برك. شوف الناس، شوف ما يهمنيش في الناس، انا نشوط روحي درك نحرق روحي. عمر نبيع ذهبي، نبيع ذهبي. كل عندك الذهب 5000 تاع l'essence ما حبيتيش تمديها لي. عمر امشي يا امشي. بابا بابا يشوف ريح ثم ريح، واش عدير؟ ريح ريح حبس كيما راهي. يا بابا احشم عمر، احشم ما نحشم ما والو، احشم سيدي. واللي دوك نسلكها كل داروها كل هضروا تلصق فيا انايا. احشم عمر، احشم عمر، احشم عمر. واش صرا هذا؟ واش صرا؟ واش صرا؟ اكل هضروا اكل قالوا وبعد نسلكها انايا. كنا كنحرقوا روحنا ولا تهضرش معايا اكثر مني وقلت لي خالي ماشي راجل. هو مازالت لي وصايه واحدة برك، الحاج الاولاد تهلا لي في الاولاد. انا خلاص يا عمر خلاص احنا نحبوك يا خالي، انت تحبني انت تحب نمشي. يا عمر بزاف يا عمر، يا عمر احشم دنك تشوف دنك يا سيدي. يا اخي هدرت الله يسمح يا سيدي الهضرة، انا ما سمعت ما والو، بصح عندك وليدات وحرام يا سيدي. رمضان تحرق روحك يعني لا. انا تحرقت معنويا، انا بقات لي الجثة هذه دوك نلهبها ونتهنى. يا عمر واش درنا؟ كل اسكت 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 اسكت. لا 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 يا عمر اسكت. من اليوم ما تزيدش نكرهك خويا، والله ما نزيد نكرهك. يا وانتي عبد ما تهضرش معايا هذه، ما تهضرش معايا هذه، ما تهضرش معايا. انت راجل حرقني خليني نعاود سعيد. شوف شوف خليني درني خلعه حرقني. اسمع عمر دنق العمارة اخوي، دنق. اخطب.